عيد الحب يصادف 14/2. عيد الخيانة شوكت؟ يا دولاب دولاب كان. تعال ليش وقت خانك؟ وش سويتي من خانك؟ رحتي للصيدلية جبتي لك كانونات اثنين، قصيتي قصيبتك، ضربتي روحك مويس، شلعتي شعفتك، ما تغديتي وما تعشيتي وما نمتي والليل كله بكي، وتخابرين رنا ها رنوشة خاني، وتخابرين رشا ها رشاوي خاني، وتخابرين وسن وسونة شلون بي راح انتحر. هم شربتي مال هذا ضروق الفار، حاولتي الانتحار وقلبي محتار عليش بالدار. دولاب دولاب كان حابات من الثقيلة مال بغريب، مصادقات منين؟ تعال لي منين؟ كلها مخيونة، يا تكضها تون يا تكضها تون عليما، يا اللي يسوى يا اللي يستاهل. اعطيك علاج للخيانة، من يخونك؟ ها حقريه، سوي لك ماعون تشريب وجيبي لك راسين بصل واكلي اكلي اكلي عبي عبي، جيبي لك محقان خليه وديري تمن المرق، خليهن بجدر تمن ومرق، خطيهن بجدر واحد وديريهن بالمحقان وتبنيها تبن الكرشه مالتك ولف راسك ونامي. اذا انت تحسين بروحك تنخسرين ما تخسرين سوي هيك، بس اذا انت ما عندي شخصية ها وتونين ولا تاكلين ولا تشربين وتطيحين بالفروخ تكتلينهم وتصيحين على امك وتقلبين البيت تقول عبالك عندكم جنازه، لا ما يصير لك شارة. هو غير من خانك لقى شيء ارتب من شيء يوم مريض. يا الخيانة ترى بالدم، براية العباس كنا نخون. خاف يجي واحد يقول لك ما خون، انا مو من ذولا، انا اختلف، شنو زوب وانت تختلف علينا؟ نعم كنا نخون، ما نقدر من تجي صاكه احلى من صاكه نظل نرجف. اي انا بالنسبة لي ما عندي علاقات، ما متزوج، بعدني ما مجرب، بس اول الخاينين. اقول لك يا بعد عيلي براية العباس لا تظلين تقضينها بالامام الكاظم وتشترين حلال المشاكل، لا روح زيارة وتونسي وطلعي وكذي، سوي لي شكل، سوي لي تشريب مال باقي بالدهن، وسوي لي حواصل، روح جيبي حواصل مال الدجاج تفيدك، بيضات غنم وتحمسين حمس في دنك يقون الذاكرة. براية العباس لا تقضينها كانونه وخانني حبيبي وراح، شلون ما يخونك؟ خونك ابو دماغي، خونك خونك ويعبر ذاك الصوب يا بعد حيلي، خذيها من عندي انا اخوك جاي انصحك، من يخونك اكلي دب روحك على الاكل، لا تقولين خاني وتتوسفين وشو الساعة موتتنا. بس احنا عيد الحب 14/2، عيد الخيانة شو وقت؟ شو وقت خانك؟ كتبينا بالتعليقات، راسك مربع كأنك قراط عجار. يلا.